je fais la vidéo pour l'وليدات ديال البكالوريا économie. Donc les amortissements. غنوريكم اسهل طريقة باش تفهموا les amortissements. Donc les amortissements غنبداو بالديفينيسيون ديال l'amortissement. Donc l'amortissement هي واحد ديبريسياسيون ديال واحد لا فالور ديال لي موبيليزاسيون. بحالاش مثلا كنشري واحد الماتيريال مثلا دو ترونسبور شريناه في 2010 ياك شريناه في 2010 دوز عندنا 2010 2011 2012 et 2013. دونك شحال دوز عندنا 4 ans 4 سنين. دونك حنا شريناه ب50,000 درهم. واش مني غنبغي غنبيعو ب50,000 درهم؟ نو، سي لوجيك غادي نطيح في الثمن ديالو. علاش؟ تو سامبلومون حيت استعملتو. دونك لوزاج تا هو من باغمي لي فاكتور لي كيأديو انني كنقص ثمن الفالور ديالو. دونك لامورتيسمون هي واحد ديبريسياسيون ديال واحد لا فالور ديال واحد لي موبيليزاسيون، سوا كيكون داك لي موبيليزاسيون كوربوريل ملموس، انكوربوريل ما ملموش، و نون فالور حوايج اللي ما كتكونش عندها قيمه في لونتربريز. نبداو. اللي خصكم تعرفوا هو كاينين دو طابلو في لامورتيسمون. كاين طابلو كونستون وكاين طابلو ديغريسيف. نورمالمون في لي زيكزام كيتحط طابلو ديغريسيف بزاف. نشوفوا الطابلو كونستون كيفاش كيتحط. نورمالمون هنا كيكونوا لي زاني. مثلا شرينا واحد الماتيريال في 2009، شرينا واحد الفواتور واحد الطوموبيل في 2009. بشحال شريناها؟ لا فالور دوريجين. بشحال شريناها يعني امتى شريناها؟ شريناها في 2009. بشحال شريناها ب20,000 درهم. هادشي غير مثال، فالور دوريجين. دونك شريناها في 2009. عاشت عندنا لا دوغي دو في. عاشت عندنا لا دوغي دو في. شحال عاشت؟ كنرمزو ليها في لامورتيسمون بان. هي ان، ها هي ان. دونك لا دوغي دو في هي ان. شحال عاشت؟ 5 ans. دونك 2009 2010 2011 2012 2013. دونك هادي 5 سنين. حنا شريناه في 2009 عام كامل. باغ اكزومبل j'ai acheté une voiture le 1 janvier، يعني دوز 2009. دوز عندي عام كامل 2009. باقي ما شفناش البروغاتا طومبوري. دونك شريناه في 2009 ب20,000 درهم. دونك هذا طابلو كونستون. كونستون يعني ثابت ما كيتغيرش، يعني لي فالور فيه كيكونوا ايدونتيك ما كيتبدلوش. شاك اني كينقص بنفس الفالور. كما كتعرفوا لامورتيسمون وهي واحد شارج على لونتربريز ياك. نورمالمون الدوله عاطيه لامورتيسمون كوم اون افونتاج بالنسبه لي زونتربريز باش يطلعوا من لي شارج ديالهم باش ما يخلصوش لي زامبو بزاف. هادي عطيها لوتوريزاسيون لي زونتربريز باش يحسبوه كوم اون شارج. هو سي با اون شارج ريال، ماشي شارج حقيقيه. ما عندناش الفالور دوريجين. هنا لوطو بشحال كينقص كل عام. نورمالمون الكونستون قلت لكم كيكون ايدونتيك كينقص بنفس الفالور. دونك لوطو بشحال كينقص. هنا لامورتيسمون. هنا لامورتيسمون. هاد لامورتيسمون سوا تنقولوا ليها لامورتيسمون، سوا تنقولوا ليها دوتاسيون دامورتيسمون، سوا تنقولوا لانويتي.
عندها نفس المعنى، سواء l'amortissement سواء l'annuité سواء. دونك هنا l'annuité dotation d'amortissement و l'amortissement. دونك هنا الكومول d'amortissement فحال ليفيكتيف كومولي كرواسون، كومول شي حاجة كتزاد، وهنا الفالور نيت d'amortissement يعني شحال ولات كتسوى، شحال بقات كتسوى في 2009. دونك باش نقدر نخرج الطابلو خصها تكون عندي الفالور دوريجين، نورمالمون كتكون معطية، ولا ما كانش معطية غادي نحسبوها. الفالور دوريجين خصها تكون عندي لوطو. لوطو عندو ميثود كيفاش كيتخرج، ها هو كيفاش كيتخرج. لوطو ايكالا 100 سور ان، هادي فورمول ما كتبدلش. دونك تندير 100 مقسومة على ان. دونك ان في هاد الحالة شحال هي 5، سي ديجا دوني غراتوي، ها هي 100 على ان. دونك جو في 100 سور ان سا دون، غندير 100 على 5 شحال غتعطيني؟ غتعطيني 20. دونك لو طو هو 20%. دونك هنا 20%. دونك كيما قلت لكم في الكونستون كيكون ايدونتيك، يعني نفس الاعوام نفس لي فالور ما تتبدلش. دونك 20 هنا لو طو كيبقى هو هنا 20 وهنا 20. L'amortissement ou la dotation d'amortissement égale à la valeur d'origine fois le taux fois n sur 1200. هذه soit تنقولها dotation d'amortissement soit l'annuité ou la l'amortissement، راه عندهم نفس المعنى. دونك نديرو الفالور دوريجين اللي هي 20000 فوا لوطو بشحال كينقص شاك اني، يعني كل مثلا في 2009 حتى 2010 كينقص ب 20%، من 2020 من 2010 ل 2011 كينقص ب 20%. دونك هذاك هو لوطو بشحال كينقص. دونك 20000 فوا لوطو سي 20 فوا ان. دونك هنا في 2009 دوز عندي عام، دونك فوا 12 موا في 12 شهر على 1200. Si on a les mois, on divise par 1200. Si on a les ans، اللي عندنا الأعوام كنقسمو على 100. نورمالمون هنا عندنا الأعوام ولا عندنا عام كامل ولا الشهور؟ دونك عندنا عام كامل. دونك فوا 12 mois sur 1200. دونك في من إلا كمل 12 mois خصني إلا كانوا الشهور نقسم على 1200. دونك فهمنا. دونك لانويتي كيفاش غنخرجوها؟ غنديرو هادي فوا هادي على 100، سوا نديرو هادي فوا هادي فوا 12 موا، راه هي ما هي، ونقسمو على 1200. دونك فيما تبان لك ديك 12 موا عرف راسك تقسم على 1200. ها هي فاهمين؟ دونك صافي. دونك هذاك الشيء اللي غيخرج ليا هنا ياك غيكون فحال. علاش؟ حيت كما قلنا كونستون، هذا طابلو كونستون نورمالمون متيتحطش في لي زيكزام بزاف غير باش كتفهم الكومول. دونك مثلا داكشي اللي غيخرج لي هنا كنحطو هنا، هادي في لاني الاولى. دونك تنزيد هادي على هادشي اللي غيخرج لي هنايا، كنبقى غادي وكنزيد. دونك هنا الفالور نيت دامورتيسمون او بيان الفالور نيت كونطابل، كندير الفالور دوريجين هذا بوغ لو طابلو كونستون، كندير الفالور دوريجين ياك موا كومول دامورتيسمون كتعطيني شحال بقات تساوي. دونك في 2009 شحال بقات تساوية، في 2010 شحال بقات تساوية، في حتى ل 2013 شحال بقات تساوي. دونك في الاخر ديما خصها تعطيني 0. دونك غنخدمو دي زيكزارسيس باش نفهمو اكثر.